وعاد راه زياش شنو هو جاي؟ دابا حنا جاي كناخذوا دابا. زياش حتى ليناير. هو غير جاي. حتى لجونفي. غير مزيان لينا préparer على خاطره. انت مشيتي شفتي الارقام، شفتي القانون، اما القانون كاع ما كاين. راه لاعب حر، راه التوقف ديال البطولة غيكون، التوقف ديال البطولة غيكون صالح ديالو، راه يكون توقف ديال البطوله، يعني ما تلعب حتى لجونفي. مزيان ليا انا زياش. إيه، préparé. ها ماتشات amicaux. فاش غيماركي coup franc؟ ها. فاش غيماركي coup franc؟ وكل لعب. retour. علاش بلاتي؟ بلاتي بلاتي، كل عام ما يضربش عليك coup franc، وغنخليوه كيما قال سيمو ال retour. ولكن سي طلحه. ايابا او retour. وكاس العرش، وكاس العرش. وكاس العرش باقي شوف باقي اللقاءات غتكون بين ثلاث موسم، عندنا ثلاث استحقاقات. علاش ما جينا زياش في بداية الموسم؟ شنو الفرق ما بين بداية الموسم ودابا؟ وبصح بانه انا عارف. لا، الثمن ديالو قبل من كاس العالم ماشي هو الثمن ديال دابا. ماشي كاس العالم، دويت غير على لا، ماشي الثمن، ماشي الثمن، ماشي الثمن. انا قلت علاه. شحال جا؟ ما قالوش. هو داك الشيء ربح معاهم. ما قالوش لي. وكنت مع الرئيس شخصيا. لا، ما قالوش لي، ما سولتوش. هو شنو هادو اسرار؟ لا، ما هو. لا، واش اسرار؟ انا ما كنسولش على، انا ما سولتش على راسي. خزينة الوداد. وانا ما سولتش ما ديال راسي، غنسول على ما كاينش شي فريق مغربي سي منير كيعطينا اللاعب شحال جا. ها؟ عطينا شي فريق مغربي. الجمهور واش من حقه المعلومة ولا لا؟ المعلومة والدستور قال لك المعلومة من حق كل مواطن. انت عارف المحمدي بشحال مشى البركان؟ محمدي عارفين بشحال مشى البركان؟ ما سولتش انايا. ايوا ما قالوا لناش محمدي بشحال جا البركان. ما كاينش شي فريق مغربي تيقول لك لاعب بشحال جا، surtout اللاعب اللي كيجيب صفقات كبيرة. لا، واش من حق الجمهور؟ واش من حق الجمهور؟ ولكن شحال الله اعلم. لا، واش من حق الجمهور؟ من حق الجمهور، ولكن في المغرب ما عندناش اندية كاملين. لا، من حق الجمهور بعد. من حق الجمهور. زياش شكون غيخلص؟ شحال جا؟ شكون؟ لورج قال لك اسيدي مليار ونص على باش ما سمعت. وعلاش هذه تسمعت؟ هذو ما تقالوش دوك بجوجهم. بزاف. علاش ما تقالوش هذوك بجوجهم؟ هذوك جوج البرازيليين. ولكن حنا عندنا في لا، علاش ما تقالوش هذه ديال البركان وهذا؟ هذه كتبقى غير كلام، اما باش تجي شي حاجة رسمية في التعاقد ما يقولولناش بحال جبنا اللاعب، بحال جبنا اللاعب. حتى شي واحد سول بشحال جات. ولكن هي كما قال منير عادية. الفريق يقول هذه شوف. هادشي اللي كاين عادية في المغرب ما عندناش. كاين واحد الا عرفوا شوف المغرب المشكل ديالنا راه ماشي شحال تعطي التسويق. زياش تقدر تسوقو تستافد منه اكثر ماديا. لانه لاعب لاسم كبير وتا جماهير يجلبك الجماهير. شكون حتى جماهير يجلبك انا بغيت نقول لكم ونكمل انا. قال لي سؤال. خليك. لا، انا ما باش نغوتوا. ما جاوبلوش. خلينا نهضر، انا نهضر. ما جاوبش مهم. كمل، ما غيقولش مهم. انا نقول المهم. بدات تجيب هو الفلوس شحال جا. ما بغيتش نخرج ديال كل لاعب شحال كيجي. حنا بغيت نقول لكم بان زياش لا يهمه المال، جيش المال. الله يهديك. ونقولها لك. والله يهديك. والله يهديك. وعقل على كلامي. عندك تسول الفيفا، عندك تسول الفيفا، عندك تسول الطاس، وعندك تسول الطاس، عندك الطاس. الله يهديكم. الله يهديك. الله يهديك. الله يهديك. جاي صفقة كبيرة. الله يهديك. انا بغيت تقول لي بهذا الحل الثاني، انا كنت في الملعب ديالك وما كاينش صفقة كبيرة. وعطينا لا، ما خلي تيجي بوحده تيلعب، ها يلعب باش ما يستعجل يقدم يوم.